يا صباح الخير، يا صباح النور، يا صباح الفل والياسمين. اهلا خياتي. والله ما جيت نرفد التليفون باه نصور هذه المقتطفات هذه حتى نخلص، يعني vraiment يعني حاجة مؤثرة. هنا البنات، حبيت نشارك معاكم سبب الغياب، يعني وعلى راني غايبة. صراحة الايام اللي فاتوا كانوا مخلطين كامل، بصح السبب الرئيسي كامل هو الرحلة. يعني شغل كنت بين حاجتين، يا نقعد في الجزائر، يا نكمل نكري في الجزائر، يا نولي لداري في سطيف. يبقى شاءت الاقدار يعني، والحمد لله، يعني لا اعتراض على يعني حكم ربي سبحانه. قدر ربي نوليو للبلاد، قلت نوليو معليش، ما كان حتى مشكل. وين تكون الخبزة تجري موراها، قال لك الخبزة تجري وحنا نجريو موراها، معليش. شوفوا، طلعت للجزائر نهار الحد، لحقت في الليل. نهار الاثنين بديت نلم في القش، راني هنايا خبيت كامل المطارح، نحيت كاملة ريداوات، نحيت، راني موجدة. يعني هذه بيت القعاد، شوفوا كيف كانت كيف ولات. انا درت المخاد كامل تاع les couvre-banquettes وكامل، يعني الحالة راهي واش نقول لكم. تما دوكا نستنى في السيد يجيبه. هذه الصالو زعما، هذيك شوفوا الحالة كيفاش راهي مخلطه مخلطه، واش نقول لكم. هذيك الماشينه، هذيك الدار كيفاه. شوفوا، انا هاد المقتطفات قلت نديرهم ونشاركهم معاكم و même temps يقعدوا لي ذكرى. والله الدار هذه جوزت فيها شحال من حاجة. هذه البيفي تاعي، شوفوا الماعن في الارض يا البنات. شوفوا، يعني الحاجة اللي لاحظتها، الانسان ما لازمش يكثر الماعن كي يكون في دار ماشي دارو. بصح معليش، يعني الحمد لله، راني ربي سبحانه رزقني بدار، يعني عندي وين نحطهم. يعني شوفوا الحالة راهي، واش نقول واش نخلي. شوفوا هذه ثاني، شوفوا مخها ما حبتش تغلق. l'essentiel دوك نزيد نفرز، مازلت يعني نزيد نفرز. هذه الصالو اللي هي chambre. شوفوا الاخر، يعني حل كيما نقولوا، حلينا الدوزان، بصح مازال ما ركبتهمش، مازال ما خبيتهمش كامل. هنا القش، شوفوا الكابات وكامل. دوكا قعد لنا البنك، تما خلينا هو الحاجة الاخرى. دوك كي يولي راجلي برك، انا دوك نفرز هذوك اللي طغاو كامل، نحطهم يتغسلوا في الماشينه، parce que الماشينه مازالت في بلاصتها، ويحلي البنك هذاك. L'essentiel هذه هي ال chambre، راهي في اسطر قريب طحت. L'essentiel هذه هي، واش حنزيد لكم. شوفوا الكوزينة راهي حالتها حاله كارثية. شوفوا هنا الميكرو تاعي، هنايا هذه، ما نعرف واش درت، نسيت. هذه درت فيها العفايس هذوك، كيما طماطم مصبره، كيما يعني بيت الخزين تاعي اللي قعد النص ديتو الخطرة اللي فاتت والنص خليته هنا. هذوما المواعن اللي نستعملهم. Bon هذه يعني شوية قضيان هكا قضيناه باه نخدمو به اليامات هذه، الطماطم وكامل l'essentiel. شوفوا هنا راني نلم في القاعي تاع الزيت وكامل هذو العفايس. يعني واش نقول لكم، نحيت هذوما les supports تاوعي اللي كانوا هنا. هذه هي البنات، شوفوا الحالة كارثية. دوكا بقالي هذوما نعاود نحطهم كل حاجة في بلاصتها. هذوما لازم نغسلهم البنات، راهي شوفوا هذو لازم يتغسلوا. هذيك. نزيد نخبي ثاني هذا تاع ال papier. كما شوفوا الحالة حاشاكم يعني، والله الدنيا راهي مخلطه. شوفوا هنا كيما تعشينا البيض، رانا ناكلو غير البيض والطو كامل هادو. ما عنديش الوقت باه نطيب puisque يومين برك في يدي. اليوم رانا نهار الاربعاء. دوك نزيد نفحفح هاد ال cuisinière باه نديها نقية. راكم تشوفوا هنا كيما استقهوينا، كنت درت مبرجه هايليك، درتها في سطيف، هايليك الوصفة راهي في القناة. l'essentiel هذه هي الحالة. هذه ثاني راني نلم هذوما البلارات هذو نحط فيهم. البارح تكسروا لي صراحة، جيت نلم تكسرت لي هذه، شوفوا هذه تكسرت، شوفوا تكسرت هذه وتكسرت الاخرى هذه تاع ال verre، هذه المغطى تاعها كيما نقولوا تكسر. وليت درتهم هكذا وخلاص، قلت نحط فيها الملح وخلاص. معليش راكم تعرفوا الرحلة لازم الا جات غير في هذو نقول الحمد لله. l'essentiel حبيت برك juste ن partager معاكم الحالة. شوفوا ها كيما تكسروا كيما كلش قعد كيما راه، ما نكذبش عليكم. هذه هي. دوك نزيد نلم ونفرز و باش نقول لكم هذه هي. والله غير كيما نقولوا عزت عليا بزاف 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 نخليها للدار. والله جوزت فيها ايامات بحلوها ومرها، يعني عشت ايامات حلوة وعشت حياة ايام يعني صعيبة، بصح الحمد لله. شوفوا هذه المنطقة اللي راني ساكنة فيها كريت فيها من 2010 حتى 2013. للذكرى يعني رحلت le 18 الاخر 18 فيفري 2010، راني حنرحل في مارس 2023. اليوم normalement le 15 ولا normalement le 15 ولا le 16 اليوم، والله ماني شافيه. l'essentiel انا بنهار الاربعاء قريب رمضان، نقول لكم اللهم بلغنا رمضان لا فاقدين ولا مفقودين. نقول لكم جميع اللي سقساو عليا وتحيروا عليا، نقول لكم يعطيكم الصحة ويسقسي عليكم الخير، وسمحوا لي بزاف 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 بزاف. والله كان حلمي نخدم وندير وصفات، كنت حابة نشارك معاكم قلب اللوز، نشارك معاكم la pâte feuilletée، نشارك معاكم. والمشكل والله كاين les vidéos مصورين في ال portable باه juste ندير مونتاج، والله ما قدرت يا البنات. الشغل وكاين بزاف بزاف عفايس. يجي نهار نعودوا les lives ان شاء الله ونعودوا للروتينات، بالك كيما نقولوا نقدر كيما نقولوا نرتب روحي، نرتب اموراتي قبل رمضان، بالك كاش ما نشارك معاكم روتينات في رمضان ولا وصفات ولا الله اعلم. هذه هي. دوكا ما نقدرش انا نوعدكم puisque ديما نقول كي نجي نولي طيح لي حاجة ما فهمتش علاه. هذه هي، قدر الله وما شاء فعل. ان شاء الله ادعوا لي عتبة مربوحه ان شاء الله، ان شاء الله نربح على هذيك الدار وتتعمر عليا. نقولها لكم صراحة، والله الحاجة اللي ما نكذبش عليكم، راكو خياتي، كنت متمنية كي نولي نهار يجي نهار ونولي لداري، كيما نقولوا نكمل داري وكامل. كي نولي لها كنت متمنية نولي لها على الأقل عندي هكا طفل ولا طفلة هكا يعمروا عليا الدار. بصح معليش، الحمد لله على نعمة ربي، و اسمحوا لي بزاف بزاف بزاف. ويا ريتكم انا في ايام شعبان ودخل علينا سيدنا رمضان، ان شاء الله ان شاء الله تصوموا بالصحة والهنا. نتمنى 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 منكم تدعوا لي كاملة ربي ييسر اموري، يفرج ربي عليا، وندعي لجميع المرضى ربي يشافيهم، وجميع المهمومين ربي يرفع عليكم الهم والغم. ان شاء الله ان شاء الله تصوموا رمضان بالصحة والهنا، ان شاء الله يلقاكم بصحيحتكم، وربي يشافي مرضاكم ويرحم موتاكم. واعتذر واعتذر على هذا نقول لكم السلبية ولا، بصح والله جات في بالي هكا نرفد la cam ونهضر معاكم طول، يعني ما ندير ni montage ni والو. شوفوا برك الحالة اللي راني فيها، واللي شاطرة فيكم تجي تقول تجي تعاوني ولا لا لا. هيا هيا روحوا عاونوني. لا واش قال؟ l'essentiel الحمد لله على كل حال. بقى لي غير نقول لكم استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. سلام حبوبات القلب ورفيقات الدرب، احبكم في الله. سلام.